طابت أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الأكارم. فيما يلي نقدم لكم نشرة مفصلة للأخبار ونستهلها بأبرز العناوين. ملك البحرين ورئيس مالطا يبعثان برقيتي تهنئة بمناسبة عيد الاستقلال. إقليم الجاشبركة يحتفل بعيد الاستقلال. الإريتريون في الجدارف يحتفلون بعيد الاستقلال. مشاهدو الاحتفالات يقولون أن تضحيات الاستقلال تحمل الشباب مسؤولية الجسام. تفاصيل النشرة، أهلا بكم. بعث ملك البحرين حمد بن عيسى آل خليفة ورئيس مالطا دكتور جورج أبيلا برقية تهنئة لشعب وحكومة إريتريا بمناسبة الذكرى 22 لاستقلال البلاد، متمنين للشعب الإريتري السلام والازدهار وبموفير الصحة للرئيس إسياس أفورقي. احتفل إقليم الجاشبركة بعيد الاستقلال في 20 من مايو في استاد مدينة بارونتو على مستوى الإقليم. وقال حاكم إقليم الجاشبركة السيد محمد حامد في الحفل الذي حضره سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة السيد الأمين محمد سعيد والوزراء وكبار قادة الجيش ومسؤولو الاتحادات الوطنية وآلاف السكان، بالرغم من مؤامرات وعدائيات الأعداء لإعاقة التقدم الذي نحرزه في بناء البلاد وإحياء الاقتصاد، إلا أن الشعب وحكومة إريتريا حققوا إنجازات تنموية كبيرة غير آبهين بالعدائيات. وفصل حاكم الإقليم المهام التنموية التي نفذت في إقليم الجاشبركة في سنوات الاستقلال، موضحا عن وجود برامج لتوسيع خدمات التعليم والصحة والاستخدام الجيد للأراضي والمياه والدفع بالإنتاج الزراعي وتجميع القرى ونشر أساليب الإدارة الكفؤة وضمان صحة الحيوانات وإنتاجيتها والاستفادة المثلى من السدود والحفائر وبناء خزانات المياه الإضافية وغيرها من البرامج. من جانبه شكر مدير مديرية بارونتو السيد فرانكو كبابا كافة الجهات التي ساهمت لإنجاح الاحتفال، داعيا للحفاظ على الاستقلال الذي تحقق بتضحيات جسام وتعزيز التصدي للزود عنه. وتخلل الحفل المارشات العسكرية ودراما موسيقية وفعاليات ثقافية وفنية. من ناحية ثانية، أفاد مشاهدو احتفالات ذكرى الاستقلال في إقليم الجاشبركة بأن أنشطة الاحتفالات عامة وعروض الكرنفال الذي شاركت فيه 14 مديرية كانت معبرة عن التقدم والتطور الذي يشهده الإقليم. وأوضحوا بأن عروض الكرنفال في شوارع مدينة بارونتو عكس الموارد الطبيعية وإمكانات الاستثمار والتنوع الثقافي والآثار. وقال مدير مديرية موقي شيخ الدين صالح أن العرض يعكس بجلاء جهود سنوات الاستقلال ويقدم صورة حقيقية لكافة جوانب التقدم في الإقليم. وذكر السيد أحمد إسماعيل من سكان أنجحي بمديرية تسني عن تقديره بجهود إعداد المعرض وسعادته بالتجمع الوطني الذي خلقه الاستقلال. وضح السيد سليم سالم والسيد حدقوت أجاي أن تجمع جميع القوميات والاحتفال معا بالتراث المتنوع نتاج الاستقلال. أوضح الإريتريون المقيمون في سياتل الأمريكية عن إعجابهم وتقديرهم ببرامج التنمية التي تشهدها البلاد بتضافر جهود الحكومة والشعب. جاء ذلك في الاجتماع الذي عقده مسؤول الشؤون السياسية في الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة السيد يمان جبراب في 19 من مايو. أوضح فيه الأوضاع السياسية والدبلوماسية والاقتصادية للبلاد. وأكد المشاركون في الاجتماع على تعزيز مساهمتهم على التصدي للعدائيات وتسخير أموالهم لإنجاح حملة الاستثمار الاقتصادية. احتفل الإريتريون في مدن ميلانو وفلورنسا وباري الإيطالية يوم 19 من مايو بالذكرى 22 للاستقلال. أوضح رئيس لجنة تنسيق الاحتفال السيد ميكال إيساق في الحفل الذي نظم في مدينة ميلانو بمشاركة ممثلي الإدارات الإيطالية وأصدقاء إريتريا، وأنه يتوجب علينا الاحتفال بهذه المناسبة الجليلة بتجديد العهد لتنمية وازدهار البلاد. وقال سفير إريتريا في إيطاليا السيد زمن تخلة أن المؤامرات والعدائيات المتغيرة والمتلونة قد فشلت بالتصدي القوي للشعب وقوات دفاعه، واضحا بأن المرحلة تتطلب من الشعب الإريتري في الداخل والمهجر تمتين صفوفه والدفع بعجلة التنمية. وأشاد بجهود الشباب الإريتري للزود عن البلاد والتنمية خاصة في تحقيق الأمن الغذائي.
وافتتح الاحتفال بالنشيد الوطني الذي قدمه الشباب والأطفال وتواصل حتى منتصف الليل، وقدمت أنشطة وبرامج ثقافية وفنية. احتفل الأريتريون المقيمون في مدينة الغدارف السودانية يوم 20 من مايو بالذكرى 20 للاستقلال. وقال رئيس الجالية الأريترية في الغدارف السيد تولد رؤسم في الكلمة التي ألقاها في الاحتفال أن 24 من مايو يوم عزيز انتزع فيه الشعب الإريتري حقه في الحرية والانعتاق بتقديم تضحيات كبيرة، ويتوجب على كل إريتري تجديد العهد في المناسبة لبناء بلد مزدهر. أوضح مسؤول الشؤون القنصلية في سفارة إريتريا في السودان السيد إسماعيل موسى أن الشعب الأريتري الذي صمد وتصدى بقوة لنيل الاستقلال يقوم بجهود جبارة لإحقاق العدالة الاجتماعية، مؤكدا على النتائج المشجعة التي تحققت على الأرض. وذكر نائب والي ولاية الغدارف السيد محمد أحمد أن نضال الشعب الإريتري للاستقلال يعتبر مثالا جيدا للشعوب الأخرى، موضحا بأن العلاقات الإريترية السودانية مبنية على أساس شعبي متين. وأشار السيد تشم جبر سلاسة والسيدة رحمة إسماعيل والسيد سعيد محمد عثمان من المحتفلين أن الجهود التي يقوم بها الشعب الإريتري لإعادة بناء وإعمار بلدته تعتبر مفخرة. وحياة فرقة بنفر الفنية التي ذهبت من إريتريا حفلات فنية رائعة في الاحتفال الذي شارك فيه الآلاف من المواطنين والإخوة السودانيين. أوضح الإريتريون المقيمون في مدينة زويلن الهولندية وضواحيها خلال احتفالهم بالذكرى 22 للاستقلال بأن ذكرى الاستقلال مناسبة لتجديد عهد الارتباط مع وطنهم وشعبهم. وقال رئيس الجالية الإريترية في زويلن وضواحيها أن احتفال هذا العام يعتبر متميزا وخاصا كوننا نحتفل به والبلاد تشهد تقدما تنمويا مضطردا. وشكر الاتحادات الشعبية التي ساهمت لإنجاح الاحتفال. هذا وأشار المشاركون في الاحتفال إلى مستقبل إريتريا المبشر لتضافر جهود شعبها، مؤكدين على العمل للزود على البلاد وتنميتها. كما شهد الاحتفال مختلف المناشط الثقافية والفنية. احتفل الإريتريون المقيمون في مدينة تورونتو الكندية وضواحيها في 19 من مايو بالذكرى 22 للاستقلال. أوضح قنصل إريتريا في كندا السيد سمر جبر مريم في الاحتفال الذي شارك فيه عدد كبير من المواطنين وأصدقاء إريتريا أن يوم الاستقلال مناسبة لتجديد العهد ولتنفيذ أمانة الشهداء وتعزيز المشاركة في البرامج الوطنية، داعيا الإريتريين في المهجر للاستفادة من فرص الاستثمار المتاحة. وشهد الاحتفال مناشط ثقافية ورياضية وبرامج موجهة للشباب. وجدد الإريتريون في تورونتو وضواحيها العهد في الاحتفال لتقوية مشاركتهم في برامج التنمية والتصدي. أوضح المشاركون في احتفالات الاستقلال بأن التضحيات الكبيرة التي قدمت لنيل الاستقلال تحمل الشباب مسؤوليات جسام. وذكرت ناردوس ميكيل وسارون رؤسهم أن الاستقلال مفخرة للهوية، وأن السلام والطمأنينة التي ننعم بها ثمرة هذا الاستقلال. وأعرب الشاب يعقوب ياسين والسيد عبد القادر إدريس القادمان من السودان للاحتفال بعيد الاستقلال عن سعادتهما لمشاهدة برامج تساهم في نقل التاريخ والتراث إلى الأجيال الحديثة، مؤكدين على المضمون الكبير لاحتفال الشعب الإريتري في الداخل والمهجر بعيد الاستقلال بقلب واحد. احتفل الإريتريون المقيمون في العاصمة السويدية ستوكهولم بالذكرى 22 للاستقلال تحت شعار التصدي درعنا والعمل عزتنا. وقال القائم بأعمال سفارة الإريترية في الدول الإسكندنافية السيد يوناس مانا في الحفل الذي نظم يوم 18 من مايو أن الدفاع على السيادة يضاهي نضال تحقيق الاستقلال، داعيا جميع المواطنين لتحمل المسؤولية في هذا الصدد. وأوضح رئيس لجنة الاحتفال السيد ألم تخلى جرجس أن احتفال هذا العام بذكرى الاستقلال يأتي في وقت إفشال الشعب الإريتري العدائيات والمؤامرات والانتقال إلى مرحلة جديدة للاستثمار الاقتصادي. وقال أن تسليم إريتريا المتطورة والمهابة للأجيال من أهم ركائز الاستقلال، مؤكدا وقوفهم الدائم إلى جانب حكومتهم وشعبهم لإنجاح البرامج الوطنية والتصدي للعدائيات. هذا وأحيا الفنانون الإريتريون المقيمون في السويد حفلات فنية بالمناسبة. وقدمت في ختام الحفل الجوائز والميداليات للفرق الرياضية الفائزة في المنافسات التي جرت بمناسبة عيد الاستقلال.
مشاهدينا الأكارم، بهذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى ختام نشرتنا الإخبارية قدمناها لكم من الفضائية الإريترية. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله.